ورحمة الله وبركاته. جيتكم فيديو مهم كتير عن هامستر وعن الأرباح بهامستر. في إشاعات حاليا عم تطلع بتقول إنه الهامستر رح تعطي أرباح. يا شباب، في احتمال كبير جدا رح يتم عملية إسقاط، وهي عملية عبارة عن صناديق. صناديق، هاي الصناديق داخلها هدايا، ممكن تكون هدايا دولار يعني USDT، وكل صندوق بتفتحه رح يطلع لك فيه هدية، وممكن يطلع لك حظ أوفر. هل المفاتيح اللي موجودة حاليا هي عندك هون، هي رح تفتح لك الصناديق. عملية الإسقاط على الأغلب رح تصير بعد 7 أيام إذا كانوا صادقين، رح تكون صناديق. وهالمفاتيح اللي رح تكون عندك، كل مين حل مفاتيح رح ياخذ المفاتيح اللي عنده، رح يفتح في كل مفتاح صندوق، وهالصندوق هذا رح يطلع له فيه عبارة عن USDT، وممكن يطلع لك حظ أوفر. فحاولوا تلموا مفاتيح وتشتغلوا على موضوع العملات كتير منيح، وحاولوا تجمعوا المفاتيح كلهم مشان بحال نزلوا الصناديق يكون كلنا جاهزين وعندنا مفاتيح. لا تنسوا متابعة القناة والاشتراك ومشاركة الفيديو. تحياتي لكم.